كات. حلو قوي قوي. اللي بعده. لا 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 يا استاذ، ما تقوليش اللي بعده. انا عايز اعيد المشهد ده تاني. ماشي يا استاذ؟ معلش يا جماعه، عايزين نشوف المنتج عايز ايه وننفذه له. انا ايه اللي مش عاجبك في المشهد ده؟ انا مش شايف ضحك، انا بعمل فيلم كوميدي مش فيلم مأساوي. انا عايز الجمهور يخش يقع من الضحك. طب ما الفيلم كله كوميدي في كوميدي، وبعدين ده مشهد انساني. يا حبيبي انسان انت بقى. انا لو مشيت وراك هقع. انا لو الجمهور فك مني لحظه انا ضيعت. قول لي انت عايز تعمل ايه بالظبط وانا هقول الممثلين يعملوه. اهو ده الكلام، عداك العيب وازح. تعالى بقى يا حبيبي. اكشن. يمكن أن نلوم منتج هذا الفيلم على تفضيله الكوميديا البدائية رغم أننا في القرن ال21، لكن يتعذر علينا التشكيك في تأثيرها الكبير على الكثيرين. قالب حلوى في الوجه، ضحكات في مشهد عزاء، سحلقة رجل ضخم بقشرة موز، صوت ناعم يخرج من رجل قاسي الملامح. وصفات سينمائية ضاحكة كانت وما زالت مضمونة في جلب الملايين لشباك التذاكر منذ عشرات السنين، لكن هذه الوصفات القديمة وجدت من يقاومها من صناع الكوميديا ويبتكر طرقاً جديدة للضحك، بعضها يصيب وبعضها يخيب. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الأفلام الكوميدية. ما يراه المنتج ثروة محتملة ويراه المخرج كارثة ممكنة يعيدنا إلى أصل حكاية الكوميديا مع السينما، حين استعان المنتجون بلاعبي السيرك لأداء حركاتهم المضحكة على الشاشة، فكان لاعبو الأكروبات البهلوانات والمهرجون نجوماً على الشاشة الفضية. حتى مع التطورات الكثيرة في عالم الكوميديا ظلت السينما محتفظة بحبل الود مع تهريج السيرك، لكنها طورته بشكل أو بآخر. يعني مثلاً ثنائي الزوجة الرقيقة والزوج الضخم الغليظ في أفلام روسكو أربوكل أو أفلام لورل وهاردي بعدها ب10 سنوات. أوصل تشارلي تشابلن نجاح الكوميديا إلى أبعد مدى حين ربطها بتفاصيل اجتماعية أبعدتها عن فكرة التهريج وجعلتها أداة تعبير عن هموم الإنسان بشكل عميق وممتع. لم ينسى تشابلن إخلاصه لعالم المقالب المضحكة ولا للحركات البهلوانية، لكنه وضعها في سياق اجتماعي يجعل حكاية الفيلم تعيش مع مشاهدها زمناً أطول من لحظة ارتطام قالب الحلوى بوجه البطل. كذلك لم يكن من السهل أن تقنع منتجي وموزعي ذلك الزمان من عشاق تهريج السيرك بفكرة تصوير مشهد كوميدي في 6 أسابيع، مثل ما حدث في المشهد الافتتاحي لهذا الفيلم سيتي لايتس، الذي ظل تشابلن يعمل عليه طوال 3 سنوات، لكن الرهان عليه كان صائباً واكتسح الفيلم شباك التذاكر. شخصية المتشرد أكسبت تشارلي تشابلن نجاحاً أسطورياً، إذ جعلته أول نجم عالمي في تاريخ السينما، يستقبله آلاف المعجبين في عواصم العالم، ووضعته ككوميديان على غلاف مجلات التايم. لكنها نبهت الكثيرين إلى خطورة ما يقدمه، فدفع تشابلن ثمن تطويره لفن الكوميديا غالياً حين تمت محاصرة مشاريعه وإبعاده عن الولايات المتحدة مع اشتداد موجة المكارثية واتهامه بأنه شيوعي. بالرغم مما حصل، بقيت تجربته حاضرة لأنها غيرت شكل الكوميديا ومضمونها إلى الأبد. And I was thrown out of NYU my freshman year for cheating on my metaphysics final. You know, I looked within the soul of the boy sitting next to me. Frowned on that there.
لسنوات طويلة ظل شبح تشابلن مسيطراً على صناعة الكوميديا، إلى أن جاء أحد تلامذته وودي ألن وحقق نقلة نوعية للكوميديا، حيث تحرر تدريجياً من الفكاهة المعتمدة على الحركات البهلوانية، وقدم خلطته الخاصة المرتكزة بالأساس على الحوار الذكي الساخر، بالإضافة إلى البناء القوي للشخصيات والكثير من الأفكار والاستشهادات بروايات ومطربي جاز وأفلام قديمة وقصص حب جميلة مجنونة وفاشلة. I'm at the Los Angeles airport. I flew in. I flew in to see you. Hey, listen, can we not debate this on the telephone? مثلما خرج الكثيرون من عباءة تشابلن، سلك البعض طريقاً مغايراً لألن، ومع توالي التجارب انتعش نوع الرومانتيك كوميدي ليصل إلى قمة تألقه في الثمانينيات والتسعينيات مع أفلام مثل When Harry Met Sally، Sleepless in Seattle وبريتي وومن وغيرها من الأفلام المعتمدة على كوميديا الموقف التي ترتكز أساساً على الموقف نفسه بعيداً من الأداء أو الحوار، ويمكن لأي ممثل أن يؤديها ببراعة حتى لو لم يكن متخصصاً في الكوميديا. Because I feel that I got a temperature and I'm getting my chronic Los Angeles nausea ready. I don't feel so good. Riot! Riot or I'll break it off! لكن السينما الكوميدية ظلت على موعد مع ممثلين أصحاب قدرات خاصة يعيدونها إلى روح البدايات، مثل جيم كاري في شخصية إيس فنتورا، وما تلاها من أعمال استرجعت أشكال الكوميديا القديمة مع جرأة لا تخلو من الفجاجة، قبل أن يتمرد كاري على المهرج ويطلق العنان للممثل الكامن بداخله. على مر السنين حاول الكثير من منتجي أفلام الكوميديا الناجحة ادعاء امتلاكهم لسر الخلطة، وكانت السينما كعادتها قادرة على تكذيبهم وإدهاشهم بمفاجآتها وتثبيتها لأهم قاعدة في الفن السابع، أنه في السينما لا توجد قاعدة، فيمكن أن تجد ما يضحكك في مشهد يمتلئ بخناجر تغرس في الكتف وثعابين فتاكة مستعدة للأدب. Look at her! She's turned her gun! She doesn't care if we all get killed as long as we're judging! ربما تعتقد أن النجم الأمريكي الشهير بيل موراي بالغ حين وصف فيلم كونغ فو هاسل أنه الإنجاز الأسمى لفن الكوميديا في العصر الحديث، لكنك ربما تتفق معه حين ترى هذا المشهد المبدع في تحديه للقواعد الكوميدية السائدة. في هذا المشهد تعمل المؤثرات المختلفة لخدمة فكرة كوميدية يمكن تلخيصها في عبارة الدبة التي قتلت صاحبها. منذ أيام السينما الصامتة نرى هذه العبارة في تنويعات كثيرة، حيث تنقلب رغبة بطل حسن النوايا في مساعدة صديق إلى اللعنة عليه. To throw it? Of course. لكن السينما الآسيوية توظف براعة صناعها في الفنون القتالية لتعطي مشهداً كهذا لمسة خاصة، فلولا السياق الكوميدي لتحول هذا المشهد إلى تعذيب خاص. Who's throwing handles? Who did this to you? It's missing a handle. I know, but that doesn't make it feel any better. We should check for fingerprints. Let's have a look. حلو قوي كده، فاضل لك 3 افيهات ويتشال عنك الغرامه. ومن اللي قال لك اصلا انا معترف بالغرامات هذه؟ حبيبي
اي شيء يضايقك يونسني. هات من الاخر. لا مؤاخذة، عندي شعرة، ساعة تروح وساعة تيجي. اصلا عندي ساعه تروح ساعه تيجي. اسماعيل ياسين في مستشفى المجانين. طب اسم الممثل اللي قال الإفيه؟ يا يبا انت قاعد تتكلم محترف عالمي. حسن قتله. هات. لا ده انت شكلك طلعت جامد. دي منبه يا معلمي، منبه. الدم اللي على بقك ده منبه. حماتي قنبله ذريه. شفت آخرة العنطزة؟ غلط، دي من فيلم حماتي ملاك. حماتي ملاك؟ انا شايف الفيلم هاي 20,000 مره. حماتي ملاك؟ لا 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 انت مغلط. خش على اليوتيوب وتأكد بنفسك، ما توجعش في دماغي كتير. حماتي ملاك. الكوميديا في سينمات الدنيا كوم، وفي السينما العربية كوم تاني خالص، سواء في طغيانها على باقي الأنواع السينمائية أو في إقبال الجماهير عليها. الكثير من الأفلام قد لا تتذكر كامل قصتها وقد لا يعجبك أبطالها، لكنك تتذكر عبارات قيلت فيها على لسان ممثلين صغار في اسمهم على التتر وحجمهم في الفيلم، كبار في موهبتهم وموقعهم في الذاكرة. حمودة ابن حميدو. وانا اسمي حميدة. شايف ما حسن الصدف؟ قدمت السينما العربية عدداً من السنيدة العظام الذين أسروا الأفلام الكوميدية بمشاهد وعبارات خالدة. من يمكنه أن ينسى عبد الفتاح الأسري وعبارته: أنا كلمتي لا يمكن تنزل الأرض أبداً. كلمتي مش ممكن تنزل الأرض أبداً. حنفي. خلاص هتنزل المرة. أو ماري منيب: اسأل نانا، مدوبهم 2. اسأليني أنا مدوبهم 2. زينات صدقي وبشارة وكيم وحسن فايق وعبد السلام النابلسي وأسماء أخرى كبيرة يصعب حصرها. وحينبط على وشه. لكن من بين هذه الأسماء الكبيرة يظل اسم إسماعيل ياسين هو الاسم الأهم، ليس فقط لأنه أكثر من لعب دور السنيد في الأفلام المصرية، في أفلام مثل الستات ما يعرفوش يكذبوا أو الحموات الفاتنات، ولكن لأنه بعد أن أصبح نجم الشباك الأول وقام بأداء أدوار بطولة مطلقة في أفلام ناجحة، استمر في أداء دور السنيد. مثلا في العام الذي قدم فيه إسماعيل ياسين في الأسطول شارك أحمد رمزي وهند رستم كسنيد في فيلم ابن حميدو. وفي عام 1959 عندما كانت سلسلة أفلام في أوج نجاحها شارك في فيلم العتبة الخضراء مع أحمد مظهر وصباح. اتفق معايا على انه يبيع لي العتبة الخضراء ب 12,000 جنيه وبعدين يرجع في كلامه. دور السنيد في الأفلام أحياناً يكون أهم من دور البطولة، خصوصاً إذا كان الفيلم هو الأول لبطله. تعال معايا وشوف موهبة فياضة زي حسن حسني، وهو الذي قدم نجوم الجيل الحالي كلهم تقريباً في أفلامهم الأولى، وكان شريكاً رئيسياً في نجاحاتهم التالية. هتتكتب مع شهداء. حسن حسني كان مع علاء ولي الدين في فيلمه الأول كبطل عبود على الحدود، كان مع أحمد السقا في فيلمه الأول أفريكانو، مع هاني رمزي في تجربته الأولى جواز بقرار جمهوري، مع محمد سعد في الليمبي، مع أحمد حلمي في ميدو مشاكل، مع أحمد عيد في ليلة سقوط بغداد، مع حمادة هلال في عيال حبيبة، مع أحمد رزق في حمادة يلعب، ومع رامز جلال في أحلام الفتى الطائش وغيرهم الكثير، ليصبح حسن حسني جواز مرور لأي ممثل يحلم بنجومية الشباك. مبروك عم بخ. أهلا وسهلا. مساء الخير. مساء النور. وليؤكد مرة أخرى أن دور السنيد في السينما قد يكون أهم من دور البطل نفسه. شوف أقول لك يعني معاك حق. حماتي ملاك ولا حماتي قنبلة ذرية، يا أخي ما فرقت، يعني شيء بسيط. أنت عمال تلف وتدور ومش عايز تدفع الغرامة شكلك. ماشي، أي إفيه يخطر على بالك اسأله لي، ولو ما عرفتوش هشيلك الغرامة وأديك شريط ببلاش. لا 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 لا، هذا أسميها ثقة ولا غرور؟ مالش دعوة. غرور؟ طيب تعال يا أبو الغرور، أنا لعبتي الإفيهات. حكى ولا ما حكى؟ يا ابني ده من مسرحية. طيب مسرحية ولا سينما؟ ترى كلهم نفس الشيء. وشيء ثاني، فلوس ما راح أدفع، هالغرامات هاي كلها خرابيط، والحين رايح حق صاحب المحل علشان أشتكي وسكر المحل على راسك. يا ابني ده صاحب المحل عايز يقفله عشان الزباين اللي زيك. زيك؟ الحمد لله بخير. أنت زيك؟
مع اشتداد الطلب على صناعة الأفلام الكوميدية، لم يعد التلفزيون خصماً للسينما مثل ما ظل لعقود، بل أصبح منذ منتصف السبعينيات مساعداً للسينما على اكتشاف كوميديانات جدد. يبدأ التلفزيون في اكتشاف مواهبهم، ثم تفتح السينما لهم أبوابها. لن تجد برنامجاً لديه أفضال على صناعة السينما الكوميدية مثل برنامج Saturday Night Live الذي قام منذ موسمه الأول قبل أكثر من 40 عاماً باكتشاف عدد من أبرز نجوم الكوميديا: إيدي ميرفي، بيلي كريستال، بيل ماري، جون بلوشي، تشيفي تشيس، جون كاندي، ستيف مارتن، آدم ساندلر، بن ستيلر، كريس روك، ويل فيرل، مايك مايرز، كريستين ويغ وبيل هيدر. لكنه فشل أيضاً في إطلاق نجومية كثيرين ظلوا محبوبين فقط على شاشة التلفزيون، ولم يحققوا نفس النجاح على شاشة السينما، دون أي تفسير سوى قول الشاعر: ملك الملوك إذا وهب لا تسألن عن السبب. My name is Greg Johnson, and I am a media composer. Please explain to our audience what a composer does. So a composer will take a film or any other piece of media, and he'll compose music for it to help bring out the emotions that the director was trying to portray, or an actor. So it's sort of like another element in creating the story and the emotion behind a project. So when you compose for a comedy, how do you enhance the comedy? Comedy is an interesting one because you can do things that mimic maybe what the action of the actor is doing. If it's like a slapstick, you can hit marks with percussion if someone falls over. So I brought a clip today, and it's from a silent film. It's from Charlie Chaplin's The Adventurer from 1917. And I actually composed a fresh piece of music for this cue. I always thought silent movies have music all the way through. Originally, they didn't. And what would happen in 1917 was they would have a piano player who would be in the movie theater, and he would have sheet music, and it would say, you know, comedy action. And the piano player would play along with the movie in real time, and that was sort of the original film composer. It wasn't until later that they added sound. We have Charlie Chaplin, and he's an escaped convict, and so I have some tremolo strings coming in. Sort of represents the ominous figure in the background. And then he turns and he sees the police officer, and we hit that with percussion to sort of accentuate the grab that the police officer does. So you're taking care of every movement in the Every scene. movement. So then we start a chase scene here. So I have faster strings that come in, staccato super fast, and they're playing sort of a melody to show you like the intensity of the scene. And right here, Charlie Chaplin, he's trying to run away, but he obviously circles back and runs into the police officers. So what I did was I took the string line that I was composing, and as he turns around and starts running away again, I reversed the series of notes. So it's sort of replicating the action on the scene. And then the last scene, police officer comes up behind him, and then I hit the gunshot with a cymbal and a drum, and it dies off a little bit because you think that he's dead, but of course he's not. So I wait for a second, and then Charlie kicks him, and I hit that with percussion. I noticed you used pizzicato strings. Why? A pizzicato string is just a plucked string, and so it has this round, short sound, and it just lends itself well to comedy. I want you to give this scene an action feel. Sure. Can you do that? Yes, I can. Oh my God. It's impressive. Thank you. So that would be the wrong feeling for a scene like this. That's amazing. Oh, thank you. Can you use the same style of music, comedy music, for the films for Charlie Chaplin, as well for Jim Carrey or Woody Allen films? As time went on, sort of the slapstick comedy genre, it was way toned down. Something with like a Woody Allen, he was using much more like traditional type music, and it was way more subtle, and he allowed the actors to portray the comedy. But when you got back to the 90s and you had someone like Jim Carrey, who is a sort of slapstick kind of actor,
you would see in movies like The Mask and Dumb and Dumber a little bit of a score that was more, that had a reminiscence of early Charlie Chaplin type music. So, what is your favorite actor? For comedy, it would have to be Jim Carrey. Thank you. You love me. You really love me. لو سمحتي قومي من مكان، عايزين نخلص شغلنا. على فكرة لو منه معصب ما كنت بقوم. يمكن لمن يرى حالته أن يتنبأ بفشل ذريع للفيلم، لكن تاريخ السينما الكوميدية مليء بالمفاجآت، فقد يصيب المنتج ويكون لقالب الحلوى تأثير سحري على الجمهور، وقد يتمادى صناع الفيلم في رهانهم على اللعب في المضمون، فتتفجر المأساة من قلب الضحك بدل أن يتفجر الضحك من قلب المأساة. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء. ولا حركة يا حضرات، عايزين نخلص المشهد اللي مش عايز يخلص ده. 3 2 1 أكشن. كات. حد يطلب الإسعاف، الله يخرب بيت دي شغلانة. قلت لكم